صوت عالي. ده لونه ايه؟ ده حرف الايه؟ صوت عالي. ده ايه؟ ده ايه؟ حرف ايه؟ ده حرف الايه؟ ده لونه ايه؟ ده لونه ايه؟ ده رقم كام؟ وده رقم كام؟ ده رقم كام؟ ده حرف ايه؟ ده حرف ايه؟ ده حرف ايه؟ ده رقم كام؟ ده رقم كام؟ ده رقم كام؟ ده لونه ايه؟ ده لونه ايه؟ ده لونه ايه؟ دي اسمها ايه؟ دايرة. دي اسمها ايه؟ دي اسمها ايه؟ علي صوتك. دي اسمها ايه؟ ده رقم كام؟ ده رقم كام؟ وده رقم كام؟ ده رقم كام؟ ده لونه ايه؟ لا ده لونه ايه؟ وده اسمه ايه؟ مر اسمه ايه؟